هذا مفرق بيتنا، هذا مفرق بيتنا. هلا اسمه موفق. هلا هنيك فقط 50 سنة. الله اكبر، هي هون بيت السودان مش هيك؟ مش ضربوا الليل هذول؟ لا لا لا. حاج ضربوا الليل وهذول هون، وهاي هاي بيت جمال، ابو جمال. هون المجمع هذا هذا برقم التاسع اللي كان. ايوه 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 ايوه، الله اكبر. ايوه هذا عمود الكهرباء مظبوط. بس بس قسما بالله العظيم انا لو مني لحالي كنت اعمل عمل. لا اله الا الله. هذا هو مجمع نادي العلوي. ايه وقت القصف. تسمع تسمع. حاج هذا محل الانترنت تبعي، شايف البوابة تبعه؟ هاي هذا محل الانترنت، هذا اللي واقع اللي عامل هيك، هذا اللي عامل هيك، هذا محل الانترنت تبع البريق. ايوه احمد ابو خورش. كان معمر ما تعرف هلا بدي اتعرف على ندمر. لا والله مكان بقول لك شايف انت مكان معمر. لا لا قدام بهار صار، لانه هذا المحل بهار هون. هاي طلعت. هلا لازم تدور هون يا وطن، بتلاقي كمبيوترات وقصص هون. صدق في كان 15 كمبيوتر. هذا محل الانترنت. السوق من هون. ايوه. هذا هون مفرق بهار. مسكرينها بالمرة. الله اكبر. ليك ليك لما يتدمر المخيم هون، بيت ابو، هون ابو طالب، محل ابو طالب. لما يتدمر المخيم تحسه بكش، هذا هون الصافي، تحسه بكش، مساحته بتقل. الجردون بيكون صار كيلو ونص. السلام عليكم، شو اخبارك؟ الله يسلمك. هذا هون مفرق بيت. طلع من كراجات الأزرع هناك تحت كان نادي كمال الأجسام. هاي حارتنا. ايوه هاي حارتنا. هاي حارتنا ابو نديم، الله يسعد على ابو نديم. بعد كل سورة صباح الخير. على فكرة بلا ما الحديث، الحارة مش كثير متضررة.